انت فكر معايا مزيان. الماكينة دوزتها direct، شادة من هاد الرويضة لهاد الرويضة، هذا ال barrière ياك؟ يعني فاش نبغي ندور راه ما غاديش تبغي تدور، حيت هاد المسافة كبيرة اللي من هنا لهنا. ما كاينش ديك شنو سميتو مو كيكون هنايا في الوسط، ديك الكورة ما عرفتش شنو سميتها. يعني انا غندير لها واحد الفكرة ناضية، سوديت لها هادي هنا، غادي نقطع هاد ال barrière من هنا، فهمتوا؟ وغادي ندير له هاد اللعيبة هادي، هي هاد الرورمه كتجي راكبه هنايا لداخل. عاوتاني ناخذ رورمه واحدة اخرى فحال هادي، غادي نديرها فينا تكون شاده لهادي، فهمتوا؟ يعني هادي تبقى تدور بوحدها وهادي بوحدها. هادي غيكون هاد الجهة شاد فيها ال pignon وشاد فيها ال frein، وهادي تكون خاوية بوحدها. وهذا الموتور وراني ما درتلوش البواطه ديال ال marche arrière قدام.